السلام عليكم حباباتي. في فيديو جديد اليوم غنوريكم كيفاش ديروا لا بات فيوتي اللي ديما كنديروها في الديسير ديالنا. كتقدري هاد لا بات فيوتي تقسميها على جوج، ديري فيها صالي وسكري، ولا بغيتي ديريها سكري ديريها سكري اللي يعجبك. المهم حنا غادي نعجنو حتى الاخر ونوريكم المقادير. السي عبد الله، كيلو ديال الطحين، كيلو ديال الطحين من ماركه جيده، والقبصه ديال الملحه، قبصه ديال الملحه، ومعلقه ديال الخل، ومعلقه ديال الخل، وبيضه ونص كيلو ديال الزبده مارغرين. ها هي حكيتيها بهذه الطريقه تجيك ساهله ياك باش دغيا تدخل في لاباط. المهم مارغرين خصكم تحكوها بالحكاكه الغليظه اللي تنحكوا فيها مطيشه باش تجيكم ساهله في الطياب. والماء على حسب الخليط. دابا بسم الله على بركه الله غنبداو. الماء يكون بارد، وهي ماشي بغيتي تعجنها غير غير بحال كتجمع بحال كي كنديروا الحرشه، ما تتدلكش. عرفتها. كيلو ديال نعاود المقادير. كيلو دو فارين، un œuf, une cuillère de vinaigre, une pincée de sel et de l'eau et 500 grammes de margarine. الماء على حسب الخليط. دابا هادي غديرها مالحه ولا حلوه؟ مالحه. اذا درتي الملحه كثيره، درتي الملحه. وملي كتبغي ديرها حلوه تتكثر السكر، كدير شويه الملحه بانسي صغيره وكتكثر السكر. ما كتكثرش بزاف، كديري شي جوج معالق كبار تاع السكر. شنو خصنا نزيدو شي معلقه ديال سنيده. يلا حيت ما درتيش بانسي دو سكر واخا يمكن لك تضيفها دابا ماشي مشكل. ها هو السنيده فين كاين؟ هو عبد الله دابا زاد سنيده، واحد معلقه ديال سنيده صغيره، وغيجمعها. وملي غيسالي الجميع غنشوفوا كيفاش غادي نديروا لها من بعد. ها هو العجينه جمعها دابا وغيخليها تروبوزا شويه، سوبودغا بشويه لافارين، ومن بعد غادي نديرو فيها الزيت، غيطاليها ويدير فيها هاد المارغرين كلها. المهم كيلو ديال الفارينه مع نص كيلو ديال الزبده ما تنساوش، ومعلقه ديال الخل، معلقه ديال السكر سنيده، ومعلقه ديال الملحه يعني غديرها صالي. وبغيتي ديرها صالي كتكثري الملحه، بغيتي ديرها سكري كتكثري السكر صافي. ومن بعد تجمعيها بالماء على حسب التجميع. ومن بعد كتايطاليها، كتخليها بعدا نخليوها تروبوزا واحد شوي، وغنيطاليوها ندلكوها نسرحوها ونديرو فيها الزبده. يلا العجينه ديالنا هي دابا طرخات شويه، عاود جمعها وغادي يبدا يقرص فيها. لا باقي غنديرو الزبده. غتايطاليها باش دير فيها الزبده مزيان. هانتوما غدير لنا شويه الدقيق باش ما تلصقش لينا. دابا غنحلوها مربعه باش نديرو فيها الزبده ونخليوها تسرح عاوتاني. هاي حنا راه كنديرو بزاف ديال لاباط فيوتي وكنخبيوها في الكونجيلاتور، كل مره تنبغيوها تنجبدوها كتجينا ساهله. تقدروا ديروا دي طاخت بهذاك كريم سيترون، ولا طاخت بهذاك كريم باتيسيير ولا الشوكولا، ولا ديروا دي زالينيت ولا دي شوسون. تقدروا تحضروا بهم بزاف ديال الحوايج. هاد لاباط فيوتي خصها تكون عندكم واجده في الثلاجه وتحققوا بها اي حاجه بغيتو توجدوها. بعدا كتنقص عليكم الخدمه شويه، ماشي على في الوقيته نفسها تبداي توجدي فيها وتعاود تحطي فيها، ما يمكنش غتجيك صعيبه الخدمه. رحنا لاباط مزيان، تنضيفو الزبده. هاهي تجي مخيره الزبده. بهاد الطريقه المحكوكه كتجي ساهله احسن ما يبقى يقطع فيها الواحد.
الزبده خصها تكون مكونجليه ماشي. حيت بطبيعه الحال الا بغيتي تحكى ما غاديش تحك ليك، خصها تكون مكونجليه وتجبدها من الكونجيلاتور غير شويه ولا تحكوها. جوج. يلا بسم الله. وغنسدو عليها هاد الزبده مزيان باش ما تخرج، من بعد نخليوها تروبوزا عاد نحلوها. هكاك. هي جمعتي لها الجناب ديالها باش ما باش ما تخرجش الزبده ملي كنطاليوها، باش الزبده ما تخرجش لينا باقي تبقى في وسط العجينه. دابا كنخليوها ترتاح شويه باش تجينا ساهله، الا بغينا نطاليوها باش تجينا ساهله. واه. على بركة الله غنبداو اللفة الأولى أو الطياج الأول. غادي نديرو 3 طياج، غنحلوها مزيان 3 حتى 4. المهم بغيتي دير حتى 6، كل ما كثرتي كل ما كتجي زوينة واعرة، كل ما كيبانوا لك هذوك لي بلي. دابا راه ساهله تطلق، شتيها باش تروبوزا. بصح عندك الصح، ما خرجتش الزبدة. ايوا الزبده ما غتخرج. دابا هو الطوب نديرو ليها دابا العرض. يلا بحال كتفصل شي توب وصافي، شي قفطان ولا شي دفنه. مرة نشرب الطحين باش ما تلصقلكش، حيت العجينه مع التكراس وتدلاك كتسخن وكتخرج. واقيلا هذه هي اسهل طريقه ديال لاباط فيت اللي درنا هذه المره، سهله. دابا غادي نطويوها الطويه الاولى، نديروها هكا، نعاودو هكا، قربه حتى لحدا الخط هكذا مزيان. زيد نطويوها هكا. هذه الطويه الاولى. اييه، ونخليوها تستراح. لا ديريكت غنخدموها هكا. ما غاديش تخليها تستراح. ساهله صافي وكتكون لي واجده. تنبداو بالطول، ديما الطول تطلق مزيان، عاد كنديرو ليها العرض، عاد كنطويوها عاوتاني. واخا. دابا دخلنا في الطيه الثانيه. الطيه الاولى دوزناها، هذه الثانيه يعني 3 طيات حتى ل4. ومن بعد كتكون لاباط ديالك واجده موجوده، كتقطعيها دي مورسو صغار على حسب الاحتياج ديالك، وكديرهم في السلوفان وتخبيهم في الكونجيلاتور وقت ما بغيتيهم تجبديهم. هي كتبان هذه الثانيه. دابا غادي ندوزو للثالثه ياك. الثالثه. دابا هذه الطيه الثالثه ياك، الاخيره. صافي يلاه كملها السي عبد الله. صافي نقصوا شويه من الحديث، هذاك الشيء الحديث الخاص خلينا دابا في العمل. اسمحوا لينا كنا كندويو في شي موضوع من بعد قطعنا وبغينا نكملوا الفيديو. ديما كنسبقوا الطول هو الاول. علاش؟ باش تجينا ساهله، وعاد كنديروا ليها العرض. اوكي.
بالطول. يا بحق راه صعيب هاد لاباط فيتي، خصها الكتيفات، الكتاف كطيح الكتاف. لا على حسب الدلاك، كاين الدلاك ديالها. وهذا ما الدلاك ما زوينش. حنا عندنا غير العادي، الدلاك العادي. الدلاك عادي، الدلاك ديالها اوتوما زعما زوين. الدلاك ديالها سميتو تيدور، سميتو وتقيل تدوز غير هكا كيدور راسو. كيدور راسو. وتيدير شي 100 درهم بصح. هي ما غاليش. انتوما الله يهديكم. دابا هذه الطيه الاخيره ياك، ولا غتزيد لها الطيه الرابعه؟ غنشوفوا على حسب، حنا نقطعوا منه واحد الطرف غتبان. لا الا بان لك في طاج غتخليها، ما بانلكش تزيد ليها واحده اخرى. هي فيتي هي قطعناها مرسوات باش ندخلوهم الثلاجه. غنحتفظوا عليهم بهذه الطريقه هذه، وقت ما بغيناهم غنجبدوهم. الطريقه راه سهله ماهله، يعني غير اللي ما بغاش يجربها. وشكرا، وما تنساوش لايك واشتراك وتدعموني بشي تعليق يكون زوين. الى اللقاء. هذه هي الطيه الاخيره، وقلنا غادي نشوفوا الى ما لقيناش الفيطاج مزيان غنعاودوا ثاني نطويوها الطيه الرابعه. دابا راه حاسبين وضاربين الحساب. هذه هي الطيه الثالثه اللي درنا. كتبان مزيانه. بغيتي نشوف من بعد، بغيت تقطع كحز شويه ليها نشوفوا. شتي هي طالعه. تيبان الفيطاج مزيان. دابا هذا غنقطعوه وغنديروه لداخل ديالها، ما غنضيعوش. صافي. دابا الفيطاج ديالنا مزيان. قطعنا الجنيبات باش غنديروهم الوسط باش ما تضيعش لينا. نتوما كتشوفوا